رولا؟ نورس كيفه؟ صحيح اللي صاير بينك وبين نورس كثير عيب. معقول تصدق كلام اهل الضيعة انه نورس بيغار منك؟ معقولة انت رولا؟ معقول تصدقي حديث العالم عن نورس؟ اساسا انا عندي اياه بيسوى 1000 واحد من اللي عم يحكي عنه. ولكان ليش متزعلين؟ انا ضايع ضايع ومالي عرفان شو بدي اعمل، لا في حدا يفهمني ولا في حدا يدلني ولا في حدا يكون قدوتي قلده. شاهين كان هون؟ اي. هو مو مصدق كلام اهل الضيعة، بس اخذ خطوة بحياته وما بده حدا يرجعه لورا. ما بتحكي لي هالحكي لإلي؟ على اساس ما بعرف انه شاهين مستحيل يصدق هذا الحكي الفاضي. شو نحن رفقات بالمدرسة من سنتين. هذا الزلمة أغلى علي من أخي، هو اللي مصبرني على العيشة، هو اللي مخليني أحب حالي لهلا. كيف بدي أقول لك؟ شاهين نعمة. لما يكون عندك بحياتك حدا صادق ونظيف من جوا، بصير بخليك تحبي حالك، تقدري قيمة نفسك من عينه. ما بعرف شو اللي عم خبصه أنا، بس اللي بعرفه إنه شاهين عندي كل هالقد، ويروح يبعد ويعمل يلي بده إياه، لما يرجع مكانه هون وهون فاضي وناطر.